أهلا بيكم في قناة فهمناكو. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والشير علشان الكل يستفاد. أهلا بكم في المحاضرة السابعة في الإنجليزي. عمركم حسيتوا إن الأفكار اللي في دماغكم تبقى عبقرية بس لما تيجوا تكتبوها بتطلع مش بنفس القوة؟ النهاردة هنكتشف مع بعض هندسة الكتابة الفعالة. طب إيه الفرق بين الكتابة الكويسة والكتابة اللي بجد مبهرة؟ في الغالب السر كله بيبقى في الهيكل والبناء، والنهاردة هنسلمكم المخططات الهندسية عشان تبنوا تواصل كتابي قوي ومؤثر. طيب خطتنا النهاردة هتمشي ازاي؟ عندنا 4 محطات رئيسية. هنبدأ بوضع الأساس اللي هو الفقرات، بعدين هنبني الهيكل بطريقة برجر الفقرة، بعدها هنركب الطوب اللي هو الجمل القوية، وفي الآخر خالص هنحط التشطيبات النهائية ونتجنب الأخطاء الشائعة. يلا بينا نبدأ بأول حاجة، الأساس نفسه، حجر الزاوية في أي كتابة قوية، الفقرة. طيب يعني إيه فقرة أصلاً؟ ببساطة شديدة الفقرة مش شوية جمل محطوطة جنب بعض وخلاص، لا، دي وحدة متكاملة بتركز على فكرة واحدة بس. كل الجمل اللي فيها بتخدم الفكرة دي. والفقرات دي مش نوع واحد، لا دي ليها وظائف مختلفة. ممكن تبقى وصفية كأنك بترسم صورة بالكلام، أو توضيحية بتشرح فكرة وتدي عليها أمثلة، أو إجرائية زي ما تكون بتدي خطوات، أو ممكن تبقى سردية بتحكي فيها حكاية، أو حتى بتعبر فيها عن رأيك. الفكرة كلها إنك تختار النوع المناسب للهدف بتاعك. وزي أي مبنى ليه قواعد، الفقرات ليها شوية أساسيات بسيطة في التنسيق لازم نمشي عليها. هوامش متناسقة على الجنبين، مسافات مزدوجة بين السطور عشان الكلام يبقى واضح، ومسافة بادئة صغيرة في أول سطر من كل فقرة. تمام، عرفنا الأساسيات. نيجي بقى للسؤال المهم، إزاي نبني فقرة مثالية؟ في طريقة سهلة قوي ومستحيل تتنسي، بنسميها طريقة برجر الفقرة. وهنا بقى بيبدأ الكلام الجميل. تخيلوا معايا إن الفقرة دي عاملة زي ساندوتش البرجر. أيوة زي ما سمعتوا كده، برجر. الموضوع بسيط خالص ومتقسم 3 أجزاء. فوق عندنا العيش اللي هو الجملة الرئيسية اللي بتقول للقارئ إحنا هنتكلم عن إيه، وفي النص الحشو كله اللي هي الجمل اللي بتشرح وبتدي تفاصيل وأمثلة، وتحت خالص قطعة العيش التانية اللي بتقفل الساندوتش ودي الجملة الختامية. الجملة الأخيرة دي اللي هي قطعة العيش اللي تحت دي مهمة جدا، ممكن تلخص كل اللي فات أو تتنبأ بحاجة هتحصل أو تقول رأيك النهائي عشان تسيب بصمة في دماغ القارئ. كده بقى معانا مخطط الغرف اللي هي الفقرات. جه الوقت بقى نركز على الطوب نفسه اللي هنبني بيه كل حاجة، الجمل القوية. شوفوا، سر الكتابة الحلوة مش بس في الكلام اللي بنقوله، لا، الأهم هو إزاي بنقوله. عشان كده تنويع شكل الجمل ده شيء أساسي عشان اللي بيقرأ يفضل مركز ومستمتع. عندنا 4 أنواع أساسية ممكن نلعب بيهم. في الجملة البسيطة دي مباشرة وواضحة، وفي المركبة لما نكون عايزين نربط فكرتين قد بعض في الأهمية، وفي المعقدة عشان نبين علاقة سبب والنتيجة، وأخيراً المركبة المعقدة للأفكار العميقة بقى. الشطارة إننا نخلط بينهم عشان اللي بيقرأ ما ينامش مننا. وهنا نقطة مهمة قوي، بصوا على المثال ده. بدل الجملة الطويلة إن استخدام هذه الطريقة من شأنه أن يزيل المشكلة، ممكن نقول ببساطة هذه الطريقة ستزيل المشكلة. الجملة بقت أقصر، أقوى، وبتضرب في الهدف على طول. وهنا كمان بنشوف حتة التوازن دي مهمة إزاي. لازم نتأكد إن كل أجزاء الجملة ماشية على نفس الوزن. بصوا الفرق بين يجب على الكاتب اتباع التوجيهات وعدم تغيير العمل في المثال غير المتوازي، والمثال المتوازي اللي بيقول يجب على الكاتب اتباع التوجيهات وعدم تغيير العمل. النسخة المتوازنة بتبقى أسهل في القراءة ومريحة للأذن كمان. حلو قوي، وصلنا لآخر مرحلة التشطيبات. يلا بينا نشوف إزاي نتجنب شوية أخطاء شائعة ممكن تبوظ كل الشغل اللي عملناه. أول غلطة معانا هي المعدل في غير محله. يعني إيه الكلام ده؟ ببساطة شديدة إنك تحط الوصف في مكان غلط جوه الجملة، فتلاقي الجملة معناها اختلف تماماً وبقى غريب أو حتى بيضحك. شوفوا المثال ده عشان نفهم أكتر. لما نقول موضوع الاجتماع هو مستقبل الطاقة في فندق هيلتون، الكلام مش واضح. هل الطاقة هي اللي في الفندق؟ لا طبعاً. الصح إننا نقرب الوصف من الحاجة اللي بيوصفها، فنقول موضوع الاجتماع المنعقد في فندق هيلتون. كده المعنى بقى واضح زي الشمس. الغلطة التانية دي بقى محتاجة تركيز شوية. المعدل المعلق دي بتحصل لما تكون بتوصف حاجة والحاجة دي أصلاً مش موجودة في الجملة. الوصف بيبقى متعلق في الهوا كده لوحده. يعني مثلا في الجملة دي أثناء البحث عن الإجابة الصحيحة بدت التعليمات غير واضحة. مين اللي كان بيبحث؟ مش عارفين، الجملة ناقصة. لكن لما نصلحها ونقول بينما كنت أبحث عن الإجابة الصحيحة
خلاص كده عرفنا مين الفاعل والجملة اتظبطت. وآخر نقطة معانا ودي مهمة جدا هي استخدام المبني للمعلوم. فكروا فيها كده. جملة هو رأى فأرا جائعا أقوى وأوضح بكتير من شوهد فأر جائع. في الجملة الأولى الفاعل هو البطل، خلوا كتابتكم دايما فيها أكشن وحيوية. تمام، كده بقى معانا كل الأدوات من أول برجر الفقرة لحد تصليح الأخطاء الصغيرة. دي كلها أدوات مهندس الكتابة المحترف. السؤال دلوقتي هو أي أداة من دول هتبدأوا تستخدموها الأول عشان تقووا كتابتكم؟